بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحطم طائرة في أربيل يكشف عن برنامج سري أمريكي متطور في الشرق الأوسط تديره أجهزة المخابرات. ماذا يفعل هذا البرنامج المتطور وماذا يريد وإلى ماذا يسعى؟ هل هو من خلف الحكومات أم بتنسيق مع الحكومات؟ لمتابعة هذا التطور الكبير والخطير أرجو أن تبقوا معنا حتى النهاية، ولكن في البداية أرجو أن تسجلوا إعجابكم بالفيديو وأن تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. كشف تحقيق أجراه موقع أمريكي أن قيادات العمليات الخاصة المشتركة التابع للجيش الأمريكي استخدمت طائرة من دون طيار غير مأهولة في الشرق الأوسط بشكل غير معلن أي سري خارج الأطر القانونية، مشيرة إلى أن هذه الطائرة مصممة لتكون أكثر هدوءا وأقل تكلفة. والطائرة المستمدة من الطائرة برستيل كانت ضمن برنامج يسمى لياب للطائرات شديدة التحمل التي تحلق لفترات زمنية طويلة. ويعتقد أن إحدى هذه الطائرات سقطت في مطار أربيل الدولي في العراق العام الماضي. ووفقا لنسخة منقحة من تقرير الحادث الرسمي الذي حصل عليه ذا وور زون، سقطت الطائرة بدون طيار فجأة وبشكل غير متوقع أثناء هبوطها في المطار بعد طلعة جوية، ولم يتحدث التقرير عن السبب المباشر للحادث وأي عوامل مرتبطة به، ويذكر فقط سوء الأحوال الجوية فوق أربيل، ويتحدث عن مهمة غير معروفة خلال طلعة جوية. كانت إحدى المجلات الأمريكية هي أول من كشف عن وقوع حادث مؤسف لمركبة موجهة عن بعد في موقع غير معلوم في خارج الولايات المتحدة الأمريكية في 24 يوليو 2020، وذكرت أن الطائرة تتبع قيادة العمليات الخاصة بالقوات الجوية الأمريكية. ولا يقدم تقرير الحادث الرسمي وصفا تفصيليا لهذه الطائرة الجديدة، لكنه يقول إن الطائرة مملوكة للحكومة وتديرها شركة متعاقدة هي شركة خدمات التكنولوجيا. وكان البنتاغون قد أعلن في 14 أبريل 2020 أن قيادة العمليات الخاصة الأمريكية قد رفعت تكلفة عقدها مع الشركة لدعم تطوير طائرات لياب، والتي توفر الطائرات وقطع الغيار اللازمة للحصول على قدرة استخباراتية كاملة في قيادة العمليات الخاصة المشتركة. وفي فبراير من هذا العام تم رفع سقف التكلفة مرة أخرى. وفي ديسمبر 2019 أعلن مختبر أبحاث القوات الجوية الأمريكية أن مركز الابتكار السريع التابع له قد أكمل سلسلة من اختبارات الطيران في ولاية يوتا الأمريكية لدعم ما يسمى الطائرات فائقة التحمل. وانتهت الاختبارات بعرض طيران مستمر لمدة 2.5 يوم لهيكل طائرة تجاري عالي الأداء وفعال من حيث التكلفة ورياضي تم تحويله إلى نظام مؤتمت بالكامل يتمتع بقدرات إقلاع وهبوط مستقلة. وقال في ذلك الوقت أن النظام قد يكون جاهزا للعمل الميداني في أقرب وقت ممكن في عام 2020. وقالت القوات الجوية إن الأمر استغرق 10 أشهر فقط للانتقال إلى الرحلة الأخيرة، وأن المستوى العالي من الأتمتة من شأنه ببساطة تدريب المشغلين ومتطلبات الدعم اللوجستي بالإضافة إلى المساعدة في الحفاظ على تكاليف التشغيل والصيانة منخفضة. وأكد المتحدث باسم الشركة المصنعة في وقت لاحق للموقع الأمريكي أن برنامج هذه الطائرة لقيادة العمليات الخاصة الأمريكية يتضمن طائرة برستيل التي تم تحويلها بواسطة مختبر أبحاث القوات الجوية إلى نظام جوي من دون طيار. وأضاف: قامت الشركة بتقييم الطائرة حيث نعمل مع خدماتنا العسكرية وشركائنا في الصناعة لتحديد حلول الاستخبارات والمراقبة والاستطلاع المحمولة جوا منخفضة التكلفة وعالية التحمل. هذا النظام الجوي بدون طيار يتم تشغيله بواسطة متعاقد ولديه حمولة يتضمن مجموعة من أجهزة استشعار واستخبارات. وقالت شركة بيبستريل في بيان أن هذه الطائرة
ملائمة لكثير من الأعمال، منها القدرة على التصوير بالليزر، والتي يمكن أن تكشف عن الأشياء التي قد تكون مدفونة في أعماق معينة تحت الأرض، مثل المتفجرات أو مخابئ الأسلحة. وتقوم الشركة حاليا بتسويق نموذج آخر لهذه الطائرات بدون طيار، الذي يرتبط أيضا بتصميم هذه الطائرة، وتقول إنها يمكنها التحليق على ارتفاعات تصل إلى 30 ألف قدم، وتبقى في السماء لمدة تصل إلى 30 ساعة، وتغطي مسافة إجمالية تصل إلى ما يقرب 2800 ميل، اعتمادا على الحمولة والارتفاع. ويقول تقرير الموقع إن هناك أدلة متواترة على تعاون بين قيادة العمليات الخاصة المشتركة ووكالة الاستخبارات المركزية الأمريكية CIA، خاصة عندما يتعلق الأمر بالطائرات بدون طيار. وليس من الواضح أين كانت هذه الطائرة التي تحطمت وكانت تحلق قبل وقوع الحادث، رغم أن تقرير الحادث يقول أنها أكملت مدارها ما بين 7 و10 ساعات، ويشير إلى أن المشغل قد طلب تحويل مهمته إلى منطقة أخرى قبل اتخاذ قرار بإعادتها إلى أربيل. ومن غير الواضح أيضا ما إذا كانت هذه الطائرة بدون طيار تعمل أو لا تزال تعمل من أي مواقع أخرى في الشرق الأوسط أو في أي مكان آخر حول العالم. وقال الموقع، وهذا هو عين القصيد، إن هذه الطائرات تقدم بديلا منخفض التكلفة للطائرات بدون طيار الحالية، مشيرة إلى أنه على سبيل المثال بلغت قيمة العقد الذي منحه البنتاغون لشركة جنرال لإنشاء طائرات MQ-9 واحدة لوزارة الدفاع البريطانية حوالي 13 مليون دولار، وهو ما يمثل نحو 4 أضعاف القيمة المعلنة لهذه الطائرة الجديدة التي تحطمت في أربيل. إذن هل هذه الطائرة لمحاولة التشويش على الطائرات التركية رخيصة الثمن البيرقدار TB2 والتي لا يزيد سعرها عن 6 ملايين دولار، بينما الطائرة الأمريكية يزيد سعرها عن 16 مليون دولار؟ إذن هل تريد أمريكا أن تنافس الجانب التركي؟ هذا سؤال مشروع. هذه الشركة أيضا تروج لهذه الطائرة أنها تكون أكثر هدوءا، وتبدو وكأنها طائرة رياضية ترفيهية غير واضحة، ولا يتم التعامل معها بشكل مريب، ويمكن تفكيكها بسهولة في أقل من 15 دقيقة، وليس هناك حاجة إلى حظيرة للطائرات، ويمكن لعربة عادية جر الطائرة ولا حاجة إلى وسيلة نقل خاصة. وهذا من شأنه أيضا أن يجعل من السهل نشر وتشغيل هذه الطائرات من دون طيار في تكتم شديد، حتى من المواقع ذات البنية التحتية المحدودة بحسب الشركة. وتقول أيضا عن طائراتها أنها يمكنهم الإقلاع والهبوط على العشب أو الأسطح غير المجهزة، وليس فقط المدارج الصعبة. هل هذا المقال هو ترويجي لهذه الطائرة أم تحذيري أم كشف لمعلومات، خاصة عندما يأتي من موقع الحرة الأمريكية؟ وهل هذه الطائرات كانت في مهمة فوق العراق، أم أنها ترصد الأجواء التركية العراقية أم العراقية الإيرانية أم غير ذلك؟ أرجو أن تتركوا آراءكم وتعليقاتكم أسفل هذا الفيديو، وإن كانت مادته قد أعجبتكم لا تنسوا أن تسجلوا إعجابكم وأن تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.